السلام عليكم ومرحبا بكم معي في وصفة جديدة من وصفات مطبخ محمد. وصفة اليوم إن شاء الله راحين نحضروا مع بعض لي سوفلي، وراحين نحضرهم بنفس طريقة المحلات، وأنا شخصيا كنت نحضرهم بهذه الطريقة في المحل. يعني العجينة تاع اليوم راح تخلي لي سوفلي يبقوا طريين لمدة طويلة. نتمنى إن شاء الله فقط الوصفة تاع اليوم راح تنال إعجابكم. أما فيما يخص المقادير راح نحتاج 375 غرام من الفرينة أو الدقيق الأبيض اللي هي 3 أكواب. عندنا ايضا 30 غرام من الزيت، 8 غرامات من خميره الخبز، وعندنا ايضا 8 غرامات من الملح. الان راني نمد لكم المقادير بالغرام، واثناء التحضير ان شاء الله راح نشوفوه بالملعقه. عندنا ايضا 5 غرامات من الخميره الكيميائيه و15 غرام من السكر، وراح نحتاج ايضا الحليب للعجن. نجوزوا الان نشوفوا طريقه التحضير. راح نبدا على بركه الله في طريقه التحضير، واول خطوه حين نعملوها راح نحضر الخميره تاعنا. في الاول راح نحط الكميه تاع السكر، يعني لاحظوا عندي ملعقة من السكر، وراح نضيف عليها مباشرة الكمية تاع الخميرة، يعني الكمية تاع الخميرة تقريبا نصف ملعقة. نحركهم مع بعض، وراح نخلي الخميرة تاعنا جانبا تتفاعل. في نفس الوقت راح نغربل الكمية تاع الفرينة اللي هي 3 أكواب، وراح نعمل حفرة في الوسط، وراح نحط الكمية تاع الخميرة اللي تكون تفاعلت، ونضيف عليها مباشرة كمية من الحليب. بالنسبة للحليب لازم يكون بارد، لأنه الجو راه سخون، لازم نعجن بالحليب يكون بارد. يعني الحليب راني خرجته مباشرة من الثلاجة. يعني بالنسبة للكمية تاع الحليب اللي راح نحتاجوها حوالي كوب ونصف. لاحظوا القوام تاع العجين اللي لازم تحصلوا عليه، يعني العجينة تاعنا تكون طرية ما تكونش متماسكة. وراح نبدأ نعجن فيها لمدة 5 دقائق، ودائما باستعمال السكين. يعني كما راكم تلاحظوا مازال ما استعملتش الخميره الكيميائيه والزيت، وهذو دائما نخلوهم لاخر مرحله. الان حنضيف الكميه تاع الخميره الكيميائيه، وكاين بزاف اللي يسقسوني دائما على تخلي الخميره الكيميائيه لاخر مرحله. يعني نخلوها لاخر مرحله باه تبقى الفعاليه تاعها لمده طويله في العجين، لانه لو كان نستعملها في الاول مع السوائل يعني الفعاليه تاعها راح تروح في وقت قصير. لكن بهذه الطريقه هكذا راح تعطينا نتيجه احسن للعجينه. بعد اللي نكونوا عجناها لمده 5 دقائق راح نبدا نفتح في العجين باه نضيفوا الزيت. والزيت يعني ما نكثروش بزاف، حوالي 2 ملاعق راح يكونوا كافيين. هكذا حتى كي ندخلوا الكميه الاولى تاع الزيت مليح باه نضيف الكميه الثانيه. هذه الملعقه الثانيه. هكذا نبدا ندخل في هذيك الزيت مليح مع العجين هكذا، وراح نحطوها مباشره في اناء اللي نكونوا دهناه بالقليل من الزيت. نعاود فقط نغطيها بكيس بلاستيكي، وراح ندخلوها للثلاجه تخمر. يعني قد ما دات لكم وقت طويل في الثلاجه راح تعطي لكم نتيجه احسن، لكن انتم اذا حبيتوا تحضروها في وقت قصير خلوها تخمر فقط على سطح العمل. فيما يخص صلصه الطماطم راح نحط كميه من الزيت في المقله، وراح نضيف عليها كميه من البصل حوالي نصف حبه، وراح نغطي على المقله، وراح نخلو البصل يتقلى حتى يذبل. هنا البصل تاعنا راه تقلى وراه ذبال. راح نضيف له حوالي 2 فصوص من الثوم اللي يكون مطحون مع ملعقه طماطم مصبره. نزيد لهم كميه ايضا من الزعتره وكميه من الزعتر. بالنسبه للاعشاب العطريه يعني تستعملوا نتوما واش تحبوا، لكن الزعتره مع الزعتر راح يعطي لها ذوق رائع. ونضيف عليهم ايضا مباشره كميه من الجزر اللي يكون مبشور. يعني هذه الكميه تاع الجزر اللي استعملناها راح تساعدنا بان نتخلصوا من الحموضه تاع الطماطم. راح نضيف كميه من الفلفل الاسود، يعني كميه خفيفه فقط، ونزيد ايضا كميه من الملح. نعاود نغطي على المقله تاعنا، وراح نزيد نخليها تتقلى حوالي دقيقتين او 3. وراح نضيف مباشره الكميه تاع الطوماطيش اللي كنت طحنتها. هنا عندي 3 حبات كبار، هنا راني نستعمل 3 حبات كبار. انتم اذا كانت الطوماطيش تاعكم صغيره استعملوا 4 أو 5 حبات، لكن خيروها تكون حمراء وتكون طيبه. وراح نغطي عليها ونخليها طيب على نار تكون متوسطه.
هنا اللاصوص تاعنا راهي تشربت كامل السوائل اللي كانوا فيها. راح نضيف لها ايضا كوب من الماء، نعاودو نخلطوها كامل مليح. ونعاود نغطي عليها ونخليها طيب على نار تكون قليله. في نفس الوقت ايضا في مقلاة اخرى راني استعملت كميه من البصل مع شويه تاع الزيت، واستعملت لحم مطحون ولا دجاج مطحون اللي يكون متوفر عندكم. راح نضيف له فقط القليل من الملح والقليل ايضا من الفلفل الاسود، وراح نكمل نطيبه ايضا على نار تكون قليله. والصلصه تاعنا غير تتشرب الكميه تاع الماء راح نطفي عليها. انتم هذو المراحل من المستحسن انكم تقوموا بهم قبل ما تبداو تعجنوا، يعني باه تربحوا الوقت. هنا العجينه تاعنا راهي اختمرت وراه ضاعف الحجم تاعها. راح نعمل رشه خفيفه من الفارينه وراح نبدا نقسم في العجين تاعنا. يعني لاحظوا العجين تاعنا كي يكون خمر في الثلاجه، لاحظوا القوام تاعو كيف يبقى متماسك. وراح نبدا نشكل كوريات وزن الواحده 60 غرام، وراح نبدا مباشره نكور في العجين. يعني لازم نزيروا العجين تاعنا مليح. نعاود نغطي على العجين وراح نخليه يرتاح 5 دقائق، وراح نبدا نفتح اول وحده. يعني العجين تاعنا نخلوه يرتاح شويه فقط، ماشي بزاف، فقط باه يساعدنا كي نكونوا نفتحوا فيه. وراح نبدا نفتح في العجين، والشكل اللي حين نفتحوه راح نفتحوه على شكل يكون بيضاوي، يعني ما نخلوش العجين تاعنا مدور. هذا القدر هكذا راهو كافي. نزيد وحده ثانيه. دائما نعملوا رشه من الفارينه باه تساعدنا ما يلصقش العجين هكذا، ونبدا نخدم مباشره. وراح نكمل نحضر كامل الكميه اللي عندي بهذه الطريقه. وراح نبدا بسم الله في طريقه التشكيل. في الاول راح نحكم كميه من الماء ونمسح فقط الاطراف هكذا. هنا الحشو يعني تستعملوا انتم واش حبيتوا. انا هنا استعملت القليل من الجبن اللي يكون طري. راح نضيف عليه ايضا كميه من اللحم المطحون. نضيف ايضا كميه من الزيتون اللي يكون مقطع شرائح. راكم تلاحظوا بلي مازال ما استعملتش الصلصه، يعني الصلصه نخلوها في الاعلى باه ما يتقطعليش العجين. يعني لاحظوا راني عملت كميه لا باس بها. ونزيدوا ايضا كميه من الجبن المبشور. نعاود الان نغلق عليها. هكذا نغلقوا مليح الجوانب. نعمل فقط رشه فارنه في الاسفل. بالنسبه لهذو الاطراف يعني تقدروا تخلوهم هكذا، ولا فقط نعاود نطويهم بهذه الطريقه هكذا. في الاول دائما نديروا مسحه بالماء، وراح نحط كميه من الجبن الطري. نمشي هكذا شويه فقط، ما نوصلوش فقط للاطراف. نضيف ايضا اللحم المطحون. نضيف ايضا كميه من الزيتون. هنا الصلصه تاعنا راني ما طحنتهاش، انتم اذا حبيتوا تعاودوا تطحنوها طحنوها. ونضيف ايضا كميه من الجبن المبشور. نعاود فقط نردوا هذا الجزء. هنا لازم نغلقوهم مليح. نعاود نلصقوهم بهذه الطريقه هكذا. وراح نمسحها مباشره بواحد صفار بيض اللي ضفت له ملعقه من الماء والقليل من الخل، يعني قطرات فقط من الخل، ما كثرتلوش بزاف. راح نمسحها كامل في الاعلى. وفي الاخير فقط راح نضيف حبه زيتون هكذا في الجوانب. وراح ندخل الصينيه تاعنا مباشره للفرن اللي يكون مسخن على درجه حراره 200 درجه. راح تدي لكم الوقت ما بين 15 الى 18 دقيقه. هذه هي النتيجه النهائيه للوصفه تاع نهار اليوم. شوفوا ما شاء الله الشكل النهائي اللي حيتحصلوا عليه.
يعني كما لاحظتوا احنا استعملنا العجينه تاعنا كانت رقيقه بزاف، واستعملنا كميه تاع حشو كانت لا باس بها، لكن ما خرجش الحشو نتاعنا من لي سوفلي. يعني لاحظوا ما خرجناش كامل من الجوانب، وهذا راجع لصلصه الطماطم اللي استعملناها في الاعلى وما استعملناهاش في الاسفل. يعني لاحظوا راح تلقاهم كامل مغلوقين، وفي نفس الوقت العجينه تاعنا راح تكون رقيقه بزاف ولي سوفلي حيكونوا خفاف. يعني حنقسموا وحده بسم الله. يعني شوفوا ما شاء الله الكميه تاع الحشو اللي تكون لا باس بها لداخل، ولاحظوا العجين تاعنا كيف يكون كامل رقيق. لاحظوا هذه هي النتيجه النهائيه للوصفه تاع نهار اليوم. نتمنى ان شاء الله انها تكون نالت اعجابكم، نتمنى ايضا انكم تجربوها، والى الملتقى في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.